أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من تزكاها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من تزكاها وقد خاب من تدساها كذب الثمود بتقواها كذب الثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها كذب الثمود بتقواها إذ انبعث فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها إذ
بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها فدمدم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.